السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيان وبصحة جيدة. دونك مرحبا بكم معنا في الابيزود تاعنا اللي خصنا للحديث حول المدرسة العليا للأساتذة مع الضيفة ديالنا الطالبة المتميزة كوثر لبيب. دونك ميرسي كوثر دابا اكسبتينا لانفيتاسيون، سي ان غران بليزير باش تكوني معنا اليوم. بارك الله فيك. وشكرا بزاف على هاد ليسبري دو بارطاج اللي عندك وعند بزاف ديال بارك الله الشباب. فيك. شكراً. يخليك. ميرسي كوثر. دونك على بركة الله غادي نبداو مع كوثر. تعرفنا براسها. اييه سميتي كوثر لبيب. جي ديكروشي مون باك العام اللي فات. بميزه حسن جدا. كنت سيونس فيزيك. هاد العام انا في ليكول نورمال سوبيريور، سي ما بروميير اني. غادي نبريزونتي لكم كيفاش الولوج، كيفاش ممكن ندخلوا، اشنو هما لي فيليير اللي كاينين. بون هذا ما كان. شكرا كوثر، ميرسي بوكو. دونك ان شاء الله نبداو باول سؤال اللي كيطرحوه بزاف ديال التلاميذ المقبلين على اجتياز امتحان البكالوريا، هو كيفاش كتم لا بري سيليكسيون في ليناس. واش كيحطوا ان سوي بحال لي زوطخ ايكول، ولا كيحسبوا واحد المعدل اللي هما خاص بديك المدرسه؟ لا، هو داك العام بدا. اول حاجه هو داك العام كانت لا بروميير بروموسيون اللي من الباك، حيت افون لي ناس كنتي الا بغيتي تدخل ليها كتكون قاري 2 قبل في لافاك. وي. الجديد اوكي. اللي كان داك العام هو انه كانت اول تجربه لهم مع الباك. ما عرفتش هذا العام واش غتكون لا ميم بروسيدور، ولكن كانوا داروا واحد المعدل السوي كيدوزوا عليه التلاميذ، ومن بعد كيكون ان كونكور اورال، ما تيكونش ليكري، ومن بعد كتقبل. داك العام ما كنتش انا على درايه بالنقطه شحال كان لو سي داكشي، حيت ما كانوش كتبينوا في لو سيت. ولكن اللي غادي نعرف هذا العام هو انه اقل نقطه كانت معنا في القسم هي 15، دوزوا على 15. دونك يقدر ممكن يكون لو سي هو 15. الحقيقه سا المساله ديبون ديال حيت الكونكور كما قلت اكري لك. والكونكور. وي. قلت لك سا ديبون حيت كما قلت لك بان كانت اول تجربه لهم مع البكالوريا. دونك جو كخوا غيكونوا دي شونجمون هذا العام. ان شاء الله ان شاء الله يكون لو سي زعما مناسب ان شاء الله. للتلاميذ. ومع هاد لا دونك بيريود ديال الكونفينمون راه اكيد وي غادي لو يكونوا تساؤلات. كونفينمون ان شاء الله. بور لو كونكور كوثر، الحق انا ما كنتش على درايه انه كاين ان كونكور اكري وان كونكور اورال. دونك قولي لي شنو هما لي زاكس اللي كيهضروا لكم عليهم في لو كونكور اورال. كما قلت لك ما كاينش لو كونكور اكري، ولكن في لغه وي. اش غنقول لك. فاش مشيت انا كان اختلاف ما بين الاساتذه، حيت بحال قلتي الاستاذ اللي كيدوز لك الكونكور كل استاذ شنو كيسولك. باغ اكزومبل انا كانت كولتور جينيرال. صديقه ديالتي دوزات في لاصال اللي كانت حدايا، كنسولها قال لي ها تاخذ ورقه وستيلوس، بدا كتشرح لي لا لوسون كامله، وتيبقى تيسولها وكيحصلها يشوفها واش بصح ضابطه ولا ما ضابطاش، فهمتي. ولكن سيتي فاسيل، زعما ما كانتش شي حاجه اللي صعيبه. نعم. دونك تيكون زعما المواضيع غالبا في داكشي اللي قرينا في الباك، داكشي اللي يعني قريتي ما كانش شي حاجه سواء زعما. لا فيزيك ولا لا شيمي. دونك ما كاينه شي آه حاجه زعما خارقه للعاده، دونك لا كلشي لا مقري كلشي مزبوط. لا، هما الا كنت كيحاولوا يشوفوا غير واش التلميذ قادر انه واش ضابط وقادر انه يوصل المعلومه على ما اظن. فوالا. وحتى النقطه قلت لك كتلعب دور، حيت مثلا واحد التلميذ مثلا اللي جايب مثلا مزيان، ما واخا زعما يكون شد له تراك ولا شي حاجه بحال هكا في الكونكور، ما كاينش مشكل، كتلقاه داز، فهمتي. زعما النقطه نعم. هما كياخذوا بعين الاعتبار اكثر من، كما قلت لك، اكثر من الكونكور. من لو كونكور. قولي يا كوثر، بور لا لونغ اللي كدوزو بها لو كونكور، واش اغاب فرونسي اونغلي ولا زعما عندكم لو شوا تستعملوا لا لونغ اللي بغيتو؟ وهو الفرنسي، يعني في اغلبيه ديال الاساتذه كيخدموا معاك بالفرنسيه، تيكونوا تساهلات. شي تلميذ مثلا، حيت الاغلبيه كاينين وليدات مثلا اللي من العالم القروي وداكشي ما ضابطينش اللغه، تيديروا معاهم هكا وهكا، فهمتي. المهم توصل اشنو قريتي، واش انت كومبيتون، واش ضابط داكشي اللي قريتي. ماشي مشكل لا لونغ. دونك داكوغ. السؤال الاخر اللي كيطرحوه بزاف ديال الناس هو شنو هو لي سيستيم في لاناس. واش ليسانس ماستر دكتوراه، ولا عندكم اون فورماسيون كونتينيو مثلا 5 ولا 6 شنو هو لو سيستيم في القرايه اللي عندكم؟ لو سيستيم اللي عندنا هو ان سيستيم كي ني با كونتينيو، اللي كتقراي لا ليسانس ديالتك، كتكون عندك اون ليسانس ديدوكاسيون. بعدا كاين عندك دي فيليير، بعدا كاينه فيزيك شيمي، كاينه وي. الكلي مات ديال ليسانس ديدوكاسيون تكون في المات، كاينه لانفورماتيك، وكاينين دوطخ شوا بحال داكوغ. الفرونسي، ولكن هادو تيكونوا بريمير.
داكوغ. ما حدنا نيت في هاد لي فيليير غا كوثر، واش ملي كتبغيو تدفعي ليكول واش كيعطوك هاد لي شوا، ولا حتى كتدخلي عاد باش انت كتعمري لا فيليير اللي بغيتي؟ واش افون ما تدخلي ياك؟ فوالا في لو سيت بزاف معايا ديال البنات تيقول لك انا ما كنتش باغا هاد لا فيليير، غير طاطونيت فهمتيني في الاول ودابا طريت ما يمكنلكش تبدل، فهمتي؟ يعني انت ملي كتكون تتبي تختار، ملي كتكون في لا بلاتفورم قبل انت ما دير لي بروسيدور ديال التقياد وداك الشيء، قبل ما دوز الكونكور كتكليكي اشنو بغيتي كتحدد، وكنركز على دونك انك ملي تكون الانسان كتعمر شي حاجه ترد البال مزيان مزيان لشنو كتعمر، سورتو فاش كنكونوا دونك خاص زعدانين. الانسان يعمر، وي اه خاص الانسان يعمر اتيت غوبوزي، يعني يكون عارف فوالا راسو شنو كيدير، حيت تنقولوا الطريق لا رجعه فيه. فوالا سي دونك ديسيزيف، ما يمكنلكش تبقى كتلعب، انت وي اشنو بغيتي من بعد. دونك ممكن تلقى راسك في هاد المدرسه هادي ولا يعجبك الحال وتمشي لها وتلقى واحد لافيليغ اللي ما يناسبكش، اش غدير؟ تعاود بالفعل عام، سي ديفيسيل. لا. داكوغ. دونك الحاجه، دونك قلنا كاينين 3 فيليير، هي كاين قلتي المات باش نعاودو نديرو نذكروا، كاين المات فيزيك وانفورماتيك، ياك 3 فيليير اللي عندكم؟ وكاينه لا ديوتي اللي كيقراو 2 كيجيو كيكملوا داكوغ. انفورماتيك وتيجيو تيكملوا في لينسا ولا في بلاصه اخرى. داكوغ، يعني عندهم داك لاكسي انهم يمشيو دي زيكول دانجينيور، ولا ولكن هاد يكملوا في دوطر ديوتي زيكول؟ فوالا في ديوتي ماشي في ليسونس في ليسونس ديدوكاسيون. اي داكوغ، وكيما يعني ابخي 2 ans. فوالا وكيما قلت لك في التقسيم هذه لا ليسونس ديدوكاسيون كتكمل كتشوف انت الا بغيتي تخدم، كتكون استاذ في مثلا ناخذ مثلا لا فيزيك ولا الشيمي، كتكون استاذ مثلا في تتقري الليسي ولا كتقري الكوليج، عندك لو شوا تكمل الماستر ديالك، اما تكملوا ماستر ديال ماستر في لي سنيت فيزيكي شيمي ولا دير ماستر سبيسياليزي في شي بلاصه اخرى، ما عندكش المشكل. داكوغ. قبل ما حدنا في الماستر داك لو باساج من لا ليسونس لو ماستر، واش كدوزو كاينه اون بري سيليكسيون بلا نوت، ولا كاين ان كونكور بحال لي زوطر زيكول، ولا زعما كيفاش كدوز الامور؟ هنا فين كاين امتياز عند الموالين اللي كيقراو في لينيس، ما كتكونش عندهم لا بري سيليكسيون، قريتي في لينيس الا بغيتي دير ماستر في لينيس كدوز لو كونكور ديالك بلا بري سيليكسيون، الوغ كو لي زيتيديون اللي جاو من سميتو من لا فاك ولا من شي بلاصه اخرى كيخصهم يشوفوا يديروا لهم لا بري سيليكسيون ابري كيدوزوا لو كونكور. دونك ماشي نفس داكوغ. الحاجه، ماشي بحال مثلا ولد جا من لا فاك بحال ولد من لينيس. داكوغ، يعني وابخي لو ماستر عندك ثاني الدكتوراه، راه هذيك حتى حاجه واحده اخرى، يعني عندك لو شوا واش فوالا تكمل. كاين عندك الدكتور. غير واحد الحاجه هو انه مثلا في لا فيزيك ولا مثلا في لي سي في تي الماستر موجود، يعني هنا في مراكش كاين ماستر يمكن لك تقرا ماستر هنا تقرا في كازا تقرا في الرباط، الوغ كو بالنسبه للمالين الماط اللي خصهم يعرفوا هو انه لو ماستر ما كاينش في كاع لي زيكول نورمال سوبيريور ديال المغرب، وهنا في مراكش ما عندناش ان ماستر ديال الماط، يعني اللي تيقرا الماط تيضطر انه جو كخوا كاينه وحده ولا جوج ديال الرباط وديال كازا ولا وحده فيهم هي اللي فيها هاد الماستر ديال الماط، دونك خصك تعرف بانه راه ما غاديش تكمل هنا باش دير بحساب. خاصو يدير ديبلاصه لمدرسه فوالا واحده اخرى. مزيان هضرت لنا شويه على هاد المدارس، بحال فين شنو هما المدن اللي نقدروا نلقاو فيهم هاد المدارس؟ كنظن كاينه ديال صراحه ما عنديش صراحه اون فيزيون جلوبال على العدد ديال المدارس، ولكن اللي كنعرف كاينه كازا كاينه الرباط كاينه هنايا مراكش، وكنظن كاينه شي مكناس. واقيلا كاينه في مكناس فوالا، وهادو اللي داكور. كاينين الله اعلم. داكور. بوغ فاش كنكونوا كنبغيو نعمروا، واش انت عندك لو شوا انك تختار المدرسه اللي بغيتي، ولا خاصك ضروري تدخل المدرسه اللي كاينه في المدينه ديالك؟ صراحه انا فاش كنت عمرت كانت بحال القادعيات كتدخلي لو سيت ديال القادعيات مراكش، ولقيت لافاك دو وي. الميديسين، لقيت لي ناس زعما كاع اللي تابعين ليها، واشاك فوا كتحل شي مدرسه كتبداي كديري فيها التسجيل، دونك ما قلبتش، واقيلا اظن ان لو دونك سيت ديال الجامعه هو اللي كيعطيك هاد المدارس اللي تابعه ليا كتقيد فيهم. داكور، يعني جو كوا با كو غيكون عندنا زعما حنا الناس اللي في مراكش انا يكون عندك لو شوا تمشي لفاس ولا تمشي لمكناس، لا ولا ممكن يعني غالبا غتدخل. لا ممكن بحال غير هو هو. زعما انا كيفاش تسجلت، اما كاينين الناس اللي من مراكش كيقراو في كازا ولكن ما تسجلوش في السيت ديال القضائيات. داكور، على البلايص اللي تسجلتي فيهم، على هادشي حسب اللي على حسب لا فوالا فاكولتي، المدارس اللي فوالا تابعين لا فاكولتي.
داكور كوثر. يمكن لك ديبلاصا الا ما عجبتكش مثلا المدينه ولا سميتو بعيده عليك ولا الدار ولا سميتو تقدر ديبلاصا الا قبلوا لك الديبلاسمون ديالك. داكور بوغ هاد القضيه كنلقاو استاذ اللي لو شومان ديالو دارو في لافاك، يعني دار ليسونس ماستر دكتوراه وكتلقاه استاذ، وكاين اللي دار لو شومان في لانيس. شنو هو الفرق بيناتهم؟ مثلا استاذ متخرج من لافاك مثلا في العلوم، واستاذ متخرج من المدرسه العليا للاساتذه. هو كاين فرق بعدا او نيفو دو لا فورماسيون، حيت مثلا طالب في لانيس كيقرا ديداكتيك، كيقرا تو سكي اون ريلاسيون افيك ليدوكاسيون، فهمتي؟ يعني تيكون زعما متخصص في المجال ديال ليدوكاسيون، ماشي غير متخصص في لا فيزيك ولا الشيمي، فهمتي؟ الوغ كو وي واحد اللي قاري في سميتو في لاباك ما تيقراش هادو. سولت واحد صديقه عندي كتقراني في لاباك، قالت لي بانه حنا كنقراو لو موديول ديال التيس، يعني ابار الديداكتيك اللي غنقراوها ان شاء الله العام الجاي، كنقراو حنا التيس وما تيقراوش. يعني كيفاش تتعامل مع اول حاجه هو في الاس ان كتكون عندك مثلا كيفاش تتعامل مع الوورد الاكسل والباوربوينت وهذوك لي لوجيسيال، ومن بعد كتولي كتقرا كيفاش تمانيبيولي المعدات ديال الفيزيك، كيفاش تعبر مثلا تخدم بلوسيلوسكوب، يعني شي حوايج اللي قالت لي ما خدموش بهم هما هذا العام. دونك كاين واحد لا ديفيرونس ما بين لا فورماسيون ومن بعد راه كما قلت لك كتكون لا ديفيرونس في سميتو في الميزات اللي كتعطيهم لك لينيس، هو انك ما لا بري سيليكسيون ما كايناش حتى في لو كونكور، ما كايناش لا بري سيليكسيون عند موالين لينيس. العدد ديال الناس اللي كيتخادوا من لينيس اكثر من العدد الناس اللي كيتخادوا من لي فاكولتي باش يدوزوا الكونكور. دونك كاين امتيازات عند الطالب ديال لينيس اكثر من اللي عند طالب في اللي لافاك. خرج من كليه العلوم. داكور بوغ لانيس كوثر، واش عندنا واحد ان سول شومان، يعني انك تقرا لا ليسونس ديالك ماستر دكتوراه وخاصك تكون استاذ، ولكن ان اوتر شومان، يعني ماشي بالضروره انك تخرج استاذ. أه على حساب دابا انت اشنو بغيتي، الا بغيتي تكمل في لو شومان ديالك مزيان، سينو ممكن دير واحد لو ماستر ما يكونش يكون سبيسياليزي ياك، وتقدر ديرو في جامعه وي اخرى ماشي حتى في لانيس، فهمتي؟ واخا انت خديتي ليسونس ديدوكاسيون، هادشي الا ما بدلوش وما داروش ليسونس ما داروش ماستر ديدوكاسيون لحد الساعه باقي ممكن دير داكور ماستر سبيسياليزي في بلاصه اخرى. بزاف الناس داكور تفلوا على برا، واخا قراو هنا ليسونس ديدوكاسيون يقدروا يكملوا على برا ان ماستر ودايرين دكتوراه وفهمتي ومتخصصين في لا فيزيك ماشي في ليدوكاسيون بالضبط. يعني انت في الاول كتكون ايدوكاسيون في ديك لا ليسونس، ولكن من بعد كتقدر دير حاجه اخرى الا ما بغيتيش. دونك اللي بغينا نركزوا عليه هو ان الناس ما فيهاش ان سول شومان، يعني تقدر دوز من لا ليسونس دير ان ماستر سبيسياليزي ودير حاجه اخرى، يعني ماشي بالضروره انك تشتغل كاستاذ، وتقدر دير ماستر اون ايدوكاسيون. وزعما في هذه الحاله زعما غادي تشتغل كاستاذ سواء في الاعدادي او الثانويه ككوثر. فوالا انت اللي كنحاول كتختار لو ندير شومان ديالك، ما كتحتمش عليك المدرسه شي حاجه. داكور. الحاجه وحده اخرى اللي كنبغي نسول عليها زعما كاع لي زانفيتي اللي كيكونوا معنا هو لو باراسكولير. واش ليكول ديالكم كديروا دي زاكتيفيتي باراسكولير، ولا زعما كاين غير لي كور ولي تي دي والقرايه؟ لا كاينين دي زاكتيفيتي باراسكولير، كاينين دي كلوب، بزاف ديال لي كلوب كاينين، لدرجه انني حاولت نتقيد في لو ماكسيموم وباقي كاينين دوطخ كلوب. كاين الكلوب ديال العمل الاجتماعي، ممكن نخرط انا بزاف في هذا العام هذا، شاركت في بزاف ديال لي زاكتيفيتي سوسيال، فريمون كتستافد وي بزاف كتخرج من الجو ديال القرايه الجو ديال الفيزيك وكتقرا غير المعادلات، كتقرا النظري والتطبيقي، كتمشي كتخرج كتشوف كتحرك الجانب الانساني فيك. كاين اغورا يعني اللي عنده الميول للفنون ولا عنده ميول لشي الفن ولا الرسم ولا الغناء. كاين كلوب انفورماتيك كتطور من سكيلز ديالك في الانفورماتيك، واخا ما تكونش انت اصلا مهتم بالانفورماتيك، يعني ماشي في مجالك، ولكن تقدر تكون زعما عزيز عليك الاطلاع على داك المجال. كاينين دوطخ كلوب، كاين الكلوب ديال الشعر، كاين بزاف. دونك ليكول ديالكم يعني كتهتم بهذا لو كوتي ديال لو باراسكولير. دونك راه كما قلتي حاولتي تقيدي في الماكسيموم، يعني كتعطي اهميه يعني في نظرك ان لو باراسكولير راه كاين من القدرات، زعما القدرات ديال ايفيكتيفمون الطالب ضروري زعما ضروري جدا. شي حاجه اللي هي ضروريه. بزاف. دونك استاذ زكريا، واش كاينه شي اضافه؟ واش نسيت شي سؤال؟ فوالا دونك تبارك الله عليكم، يعني عجبتني الانرجي اللي عند كوثر، دونك لان عندها داك الانرجي في البارطاج، وجيسبر ليها التوفيق لان غيكونوا التلاميذ ديالها غيستافدوا من هذه الانرجي، لان الانسان ملي تيعطي بواحد الطاقه
دونك اوتوماتيكمون الناس تيستافدوا اكثر. وسي بيان لان ما يمكنش نهضروا على استاذ وما تيديرش الاعمال الاجتماعيه، ما تيتواصلش مع الناس، ما تيكونش استاذ انسان. خاص بزاف المهن خص تكون فيهم انسان اكثر ما انك تكون تعتمد على المهنه. في الاساس ديالهم كاين تماما. الصحه والتعليم، هادو خص يعني الانسان يكون الجانب الانساني اهم من اي جانب اخر. بالنسبه لكوثر اساسا هضرتي على تخصصات علميه لحد الان اللي فهمت بان ليناس من الباك فيها تخصصات علميه بحال المات، الفيزيك، لانفورماتيك بواحد النسبه اخرى. واش ما كاينيش سواء في مراكش سواء في مناطق اخرى، واش ما كاين تخصصات مثلا في الاداب في الاقتصاد او في هذا؟ هنا كما قلت لكم في مراكش كاينه على الفيليير ديال الفرونسي، يعني ولكن كيقراو غير الابتدائي يعني بريمير. ما دون ذلك هنا في مراكش ما كاينه حتى حاجه اضافيه زعما. الاداب والاسلاميات ولا العربيه ولا سميتو جو كخوا هذوك كيتخرجوا من لافاك، ما كنظنش غادي تكون لي ناس كتخرجوا. فوالا ميم ليكونومي تا هما مازال ما حطوش شي ان اس خاصه بهم هما يعني كتخصص مباشر. لا لا. طيب بيان. الوغ لحد الان الاساتذه اللي تيقريو دونك هما اساتذه تيديروا علوم التربيه، ما عندكمش دي موديول تاع علوم التربيه ولا فقط دي موديول بحالكم بحال لافاك الاول في العام الاول؟ ما كاينش شي فرق كبير من غير التيس اللي هضرت عليه قبيله؟ واش كاينين دي موديول اخرين مثلا اللي فيهم علوم التربيه؟ لا. في هذا العام هذا ما غنقراوش، ولكن العام الجاي غادي تكون لا ديداكتيك جو كخوا كتجمع كلشي اي حاجه عندها علاقه بالتربيه، كيكونوا كاع زعما ساعات كثيره جو كخوا، زعما موديول قائم بذاته، زعما شي حاجه اللي تعطيوها اهميه. فوالا. وبالنسبه لي ستاج تيكون عندكم دي ستاج تدوزوهم في هاد الاعوام الاولى سواء في القطاع الخاص سواء في القطاع العام، او لا مازال ما تدوزوش ستاج في هذه المرحله؟ كيكون عندك ستاج اختياري الا انت بغيتي تطور من راسك وتمشي تشوف لي زيكول ولا سميتو مزيان، هادي تنصحونا بها الاساتذه. اما لي ستاج انت تيبدا هو مثلا الا شديتي مثلا لا ليسونس ديالك وبغيتي تخدم، انت كتكون كدوز سي ام اف اللي هو واحد التكوين ضروري الا بغيتي تخدم كتقرا فيه 6 شهور، وانت كتقرا وانت كدوز دي ستاج هادو ضروريين. اما بالنسبه لك كطالب مثلا لا دوزيام اني ولا لا تروازيام اني بغيتي تطور من راسك، مزيان تمشي دوز دي ستاج. ممتاز. يعني هذا اللي تعطينا بان ليناس فيها بزاف ديال المعطيات بالنسبه للعدد ديال الطلبه، لان ليناس كما نقولوا عندهم تكوين حتى هما تقريبا تكوين جامعي. واش بالنسبه للعدد ديال التلاميذ في كل كلاس واش تيكون كثير ولا قل مقارنه مع لافاك؟ يعني تقريبا شحال تكونوا في القسم؟ مقارنه مع لافاق قليل بزاف، لان مثلا باغ اكزومبل في هذا العام هذا ما تيكونوش مفرقين لانفورماتيك مثلا هما والمات كيقراو في نفس القسم، المجموع ديالهم كاملين ما وصلش 80. حنا ممتاز. بالنسبه لنا مثلا لا فيزيك 72 في لونفي مزيان. كامل. دونك ممتاز. كاين واحد الجو فاش كتقرا توصلك المعلومه، يعني ممكن تكون جالس في اللور كاع الاستاذ ما تيحتاجش اصلا يدير ميكروفون. مزيان يعني انه تيكون الانسان مرتاح في لا فورماسيون ديالو، ما عندوش بزاف ديال لي كونترانت اللي يقدر يحبسوه على انه يتطور. ويقدر هكا تيكون داك لافونتاج الكبير ديال لافاك، لانه من قبل لافاك تيكون شويه من بين الامور، لان التكوين لافاك التكوين اللي هو مزيان. الوغ المشكل اللي كان تيكون في لافاك هو داك الاكتضاد، داك العدد الكبير ديال الناس. الوغ هكا تنقولوا بانه راه مبدئيا غيكون نسبه اقل، وغادي تستافد من لافونتاج ديال التكوين لافاك اللي هو تكوين مزيان بعدد اللي هو قليل. فوالا فوالا. دونك بالنسبه لك شنو هو التلميذ اللي غيمشي باش يدير فورماسيون في ليناس ويولي ان شاء الله من بعد استاذ؟ شنو هو البروفيل ديالو اللي خصو؟ شنو هما المميزات يعني سكيلز اللي خصهم يكونوا عنده، او لا الكومبورتمون ديالو اش اللي كيفاش يكون هذا التلميذ باش يدخل لهذا الاطار ديال ليناس؟ بغيت نقول زعما يكون كيبغي مثلا المهنه ويكون تيبغي التعليم ويكون. انا صراحه دخلت لينيس وانا ما كانش عندي هاد ليدي ديال البروفيسور، وما كنتش كنشوف راسي اصلا اني ممكن نكون كنقري وما كنتش كنحبها. سبحان الله دابا كتحس براسك، حسيت براسي فاش دخلت لينيس انني مرتاحه جدا، تغيرت لي لا فيزيون ديالي كومبليتوم، ولات كتبان لي ان استاذه مهنه زوينه، وليت كنشوف الاساتذه كيفاش كيقريو، شفت واحد لو كوتي زوين في التعليم بزاف. زعما باش نقول ان تلميذ خاصك تكون تكون كتحب زعما التعليم، بالنسبه ليا ماشي ضروري، ممكن تحط في شي حاجه عاد تولي كتبغيها. اما بالنسبه لاشنو خاص التلميذ يكون عنده، خاصك تكون بصح كتحب لا فيليير اللي انت فيها، حبك لا فيليير، ماشي ضروري تحب التعليم ولكن حب لا فيليير، حيت ممكن ما تكملش مثلا ما ديرش استاذ كما قلت لك، راه ممكن دير ماستر سبيسياليزي وتقرا حاجه اخرى، ولكن المهم هو انك تكون تحب لا فيليير ديالك، تكون عزيز عليك، تكون بوسو، يعني تكون كتخدم، تكون ماشي ساهل ابخي لو باك انك تكمل زعما بديك لاغدور وتكمل بنقاط زعما مزيانين، خاصك تخدم على راسك مزيان.
واهم حاجه كنقول تخدم على راسك، ما تبقاش اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الطلبه هو انه كيقلب ايفاليدي، الوغ كيقلب تزيد تطور من راسك وما تتعلمش فقط ما هو الحاجات اللي عندهم علاقه بلا فيليير ديالك، ولكن زيد طور راسك في حوايج اخرى، سوفت سكيلز ولا حوايج اخرى باش تكون بصح هذاك التلميذ المزيان. حيت التلميذ المزيان هو اللي كيبحث، هو اللي كيقلب، هو اللي ما كيكتفيش بداك الشيء اللي عنده، كيقلب في بلايص اخرين. هذا الشيء اللي كاين هو الا بغيتي تكمل ماشي غير في التعليم ولكن في اي حاجه خاصك بصح تكون كتجاهد وكتخدم وعزيز عليك العمل. شكرا بزاف. دونك صراحة هادو هما المعلومات. يعني كوثر إلا عاودنا رجعناه عام الباك وقلنا لها اش غتختاري، غيكون ليناس بطبيعة الحال، ولا غيكون تخصص آخر إلا عاودنا رجعناك للباك؟ صراحه ما كنتش كما قلت لك كنشوف لي ناس، كنت نشوف تخصص اخر، ولكن مورا اشنو هاد العام، يعني مورا هاد العام فوالا ورجعناك عاوتاني للباك، واش غادي تختاري ليناس؟ لا غنختار لي ناس هذا العام. تخي بيان. فوالا دونك هادشي غنختار لي اللي ناس. فوالا هذا هو اوكي. الحاجة اللي زوينة، آه. واللي فريمون خص يوصل هذا الميساج. يعني تقريبا كاع لي زانفيتي اللي دازو معنا كلهم تيقول لك لو رجعت للباك، جو بونس ايمان راه او كورون بالنسبه للمساله، راه لو رجعوني للباك كنت غنعاود نختار هذا التخصص، واخا انا في الباك فوالا. ما كنتش تنعرفو. وهنا الضروره ديال لا فليكسيبيليتي، ان الطالب ما يكون فليكسيبل، اي حاجه حطوا فيها الله سبحانه وتعالى، واخا ما ديرش داكشي، ما توصلش لداكشي اللي بغيتي، ربما ما فيش الخير ليك، ولكن دونك لقيتي راسك في واحد البلاصه حاول تكون فليكسيبل وتبغيها وتكمل وراه غادي يكون تيسير ان شاء الله، وغادي تبغيها غادي تبدع فيها سي سور، حيت ما تيحطكش الله في شي بلاصه الا وانت بصح راك تستحق. ان شاء الله. دونك تنتمنى لك صراحه التوفيق في الباركور ديالك، ويكون امين نجاح يا رب. وتوفيق، وان شاء الله يعني الانسان اللي عزيز عليه يكون عزيز عليه البارطاج. وهذا فريمون هذا هو المساله المشتركه في لي زانفيتي كاملين، يعني في جميع الحلقات اللي كانوا معنا في مختلف المؤسسات. دونك فريمون الانسان اللي عزيز عليه البارطاج، دونك ما تخافش على الكلام ديالو. دونك جيسبر تكون ان شاء الله الامور موفقه وميسره، وشكرا بزاف امين. على المشاركه ديالك معنا، ونتمنى بارك لك. الله فيك، شكرا لكم على الاستضافه. مرحبا، شكرا على تلبية بارك الدعوة. الله فيك. الوغ ايمان، شوف اي اضافة كانت بالنسبة لك ايمان؟ شكرا استاذ. دونك كوثر كانت ملمه بجميع الاسئله، عطاتنا بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي غادي يفيدوا التلاميذ ديالنا. دونك شكرا كوثر على هذا لو بارك بارطاج، الله والله فيك، يسر لك ان شكرا شاء لكم. الله، ويكون تكون المسيره ديالك مسيره ورديه موفقه ان شاء الله. آمين. وغادي تكون اللي بغيت نقول لك وانك غادي تكوني استاذه رائعه، لحقاش قدرتي توصلي لنا المعلومه بطريقه جميله. نعم. بارك نعم. الله فيك، شكرا إيمان. شكرا كوثر. دونك اللي بغيت نقول وموعدنا ان شاء الله الاسبوع المقبل مع مدرسه جديده وضيف جديد. والسلام عليكم. شكرا. شكرا شكرا. جزيلا.